لا تنسى الاشتراك في قناتكم فضلا منكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم غنشوفو الفيديو الثالث الميتري بالنسبة لهاد التيب بي ان. وصلنا البيطون فوق بيطونامي، الفيديو الثاني درنا فيه الفونداسيون، الفيديو الأول درنا فيه التيراسمون. دابا غنشوفو الفيديو الثالث بالنسبة للبيطون فوق بيطونامي بي جوج. غنبداو فوق لي سومي بيطون فوق بيطونامي كنحسبوه بالسومي لي فوط بوطو لي شيناج أو بيطون فوق بيطونامي كنحسبوه بالسومي لي هما هادو هنا حتى لهنا. بالسومي هادي هي بالسومي لي فوي بوطو من هنا لهنا. شيناجات ولي لونغري. غنبداو بالسومي. عندنا السوميلة هي هادي، غنبداو بالسان. عندك تحسب البيطون فوق بيطونامي هو هذا من هنا حتى لهنا. دونك شحال عندك من هنا لهنا؟ 0.80 لاهوتور 0.20. السوميلة 1 شحال عندنا من هنا للسوميلة 1؟ كاينين 8 للسومي، 8 سوميلات 1. عندنا قلنا شحال لا لونغور 0.80 مضروبة 0.80 مضروبة لاهوتور قلنا 0.20. ها هو لاهوتور 0.20. دونك هنا إيكال هنا هي يساوي 1.024. غندوزو للسوميلة 2. السوميلة 2 شحال عندنا وحدة. دونك غندوزو السوميلة جوج. السوميلة جوج ها هي. السوميلة جوج غتقسم على نصفين. عندك هاد النص هذا غدير ليه الطريقة العادية، لا سيرفاس كتساوي طول في العرض الارتفاع افولي. طول في العرض الارتفاع يعني 0.90 0.20 في لاهوتور. غنخلي هاد النص هذا عنده علاقة ديالو. دونك غتقسم نتايا من هنا، تحسب من هنا حتى لهنا، تحسب هاد الكارية هادي. نمشيو لإكسيليبر. عندنا فوطو وحدة قلنا 0.90. ما غتدخلش فيها البيطون بالبروبرتي. هذا بيطون فوق بيطون ارمي 0.90 0.20 لاهوتور. فوالا 0.20 من هنا حتى لهنا 0.20 كيساوي لنا هنا. عندك هي 0.162. غندوزو بالطريقة النصف الآخر. الطريقة هاد النص هذا كدير ليه طريقة عندك. دونك حسبنا النص الأولاني في لاسومي. غندوزو لداكشي اللي بقالنا في لاسومي اللي هو هذا من هنا حتى لهنا. هاد شوية هذا من هنايا حتى لهنا. دونك هادشي اللي بقى لينا. هادشي اللي بقى لينا عنده قاعدة ديالو باش تحسب الفوليم ديال هاد الشكل بحال هكا. اش يقول لك؟ تيقول لك الفوليم كيساوي لك اشنو؟ الارتفاع من هنا حتى لهنا اللي هو هذا من هنايا حتى لهنا فين غادي هذا حتى لهنايا. هذا هو الارتفاع. الفوليم كيساوي لك الارتفاع مقسوم على 3 عامل لاش من هاد السورفاس الكبيرة اللي هي 0.90 مضروبة ب 0.90 اللي غادية لهيه الكارية، زائد السورفاس الصغيرة اللي هي هادي ديال هاد الفوي بوطو اللي هي 0.25 مضروبة ب 0.25 ياك، زائد الغاسين جذر
ديال هاد السيرفاس كبيرة مضروب في سيرفاس صغيرة. هاد العلاقة هاي كتبتها لكم هنا. هاهي الفوليوم كيساوي الارتفاع. الارتفاع شناهو؟ الارتفاع هو هذا، عندك من هنا حتى لهنا 0.25 غتقص منه 20 ويبقى لك 0.05 اللي هو من هنا حتى لهنا. هذا هو الارتفاع اللي بغيت دير، هو هذا هو ديك اش هي 0.05 هي اللي غدير هنايا مقسوم على 3 السيرفاس الكبيرة اللي هي 0.90 مضروبة في 0.90 زائد السيرفاس الصغيرة 0.25 مضروبة في 0.25 زائد هادي راه الغاسين. أنا كتبتها هكا، هادي الغاسين هي السيرفاس الكبيرة هي 0.90 مضروبة في 0.90 مضروبة في السيرفاس الصغيرة اللي 0.25 مضروبة في 0.25. إلا حسبتي هاد الفوليوم هذا هو اللي غادي تحط هنايا. انت راه غتزيدو على هاد السوميلة جوج، هاد السوميلة جوج اللي هو غادي تلقى فيه 0.018 هو اللي غادي تلقى في هاد الفوليوم هذا، غتلقى فيه 0.018. دونك إلا حسبنا غادي نحطو دابا حسبنا فوق لي سومي غادي نحطو البارسيال إيكال هذا زائد هذا زائد هذا يساوي لنا هي 1.204. فوالا قلنا هي 1.204. غندوزو دابا لي بوطو اللي هو ماشي لي بوطو اللي هو هاد فويت بوطو. هاد فويت بوطو من هنا حتى لهنا كيتسمى فويت بوطو. فهمتي؟ هي فوق فويت بوطو فوق لي فويت بوطو. عندك فويت بوطو شحال عندك؟ لي فويت بوطو هما دوك لي فوق السوميلة تيكونو فوق السوميلة. يعني كاين لي فويت بوطو فوق السوميلة 1 و الفويت بوطو فوق السوميلة 2. غندوزو الفوق الفويت بوطو اللي فوق السوميلة 1. شحال عندك من واحد؟ عندك 8. عندك اسيدي 8 فويت بوطو على السوميلة 1 عندك 8. فوالا قلنا الفويت بوطو عندنا 8. عندك الفويت بوطو على السوميلة 2 عندك 1. ها هو يعني كتجي لهنا باش تعرفهم هما هادو تكونوا فوق السوميلات. عندك 8 سوميلات ديال اس 1، عندك سوميلة وحدة ديال اس 2 هنا فوقها فويت بوطو واحد هنا راه 8. غنجيو باش غتجبد البروفوندور ديالو. عندك ناقص 140 غتنقص منها اشنو؟ غتنقص منها من هنا حتى لهنا اللي هي 10 وغتنقص منها من هنا حتى لهنا اللي هي 20 اللي هي شحال؟ هي 30. إلا نقصنا 140 هي 110 هي اللي غيبقى. حيت هذا راه غادي حتى النيفو 0 غادي حتى للدالاج حتى للفوق، غادي حتى للدالاج حتى للفوق يعني حتى النيفو 0. هاد الفويت بوطو كتحسبو من هنا من عند السوميلة حتى النيفو 0 اللي هو شحال فيه؟ هي 110. فوالا غنمشيو بعدا نبداو بالسوميلة 1 قلنا 130. شحال قلنا فيه؟ 0.25. هذاك حسبنا حنا البروفوندور 0.25 0.25 ها هو ديال البوطو يساوي 0.25 مضروبة في البروفوندور اللي لقينا 110. فوالا غنجيب إيكال هنا مضروب 0.25 مضروب 8 قوات إيكال هي 0.550. غندوزو السوميلة 2 كذلك 0.25 مضروبة هي 0.25
هو 0.25 مضروبة البروفوندور. عندك البروفوندور كي غدير تحسبو البروفوندور كذلك نفس الطريقة اللي درتي هنا. عندك 140 غتقص منها 10 وغتقص منها 25 حتى لهنا هي شحال؟ هي 35. شحال غيبقى لك هنا؟ هي متر 0.5 ويبقى لك هي متر 0.5 1.05. فوالا بس هنا هي 0.066. فوالا غنحطوهم في البارسيال. علاش؟ بوغ لي سوميل كتحطو في البارسيال، بوغ لي كويك بوطو كتحطو في البارسيال، بوغ لي شيناج كذلك، بوغ لي لونغري كل حاجة ديفينيتيف كتحط فيه كلشي ديال البيطون دو بروبروتي. صافي ايكال هنا زائد هنا. فوالا هنا 0.616 في البارسيال ديفينيتيف كتحط فيه ديال البيطون دو بروبروتي كامل. البارسيال كتحط غير داكشي اللي حسبتي بوغ لي سوميل، بوغ لي فوت بوطو، بوغ لي شيناج، بوغ لي لونغري. غندوزو دابا بوغ لي شيناج. لي شيناج اللي هو هذا غتحسبو كامل حتى لهنا وغتقص منو لي بوطو. هاد الطريقة فين درناها في البيطون دو بروبروتي. غنمشيو للبيطون دو بروبروتي كيف حسبناه. البيطون دو بروبروتي هو هذا بالنسبة للميغ دو فونداسيون. ها هو نفس الطول اللي حسبناه قبيله. الميغ دو فونداسيون كامل هو ديال الشيناج. دونك غدير هنا 1 اللي حسبتيه كامل، هنا 29 كوبي كولي. هنا عندك لا لارجور شحال عندك؟ غنمشيو نشوفو. عندك الشيناج من هنا لهنا 40 اللي هو هذا راه عاطيه لينا. ها الشيناج عندك 40 على 20. الشيناج اللي عندك 0.40 0.20 0.40 مضروبة 0.20 اللي هو لا هوتور بروفوندور انتيغال. عندك ايغال فوالا هذا مضروب هذا مضروب 0.20 مضروبة في 1 تعطينا هي 2352. غندوزو اديدويغ لي بوطو. شحال عندك من بوطو؟ 8 بوطوات. شحال عندك لا لارجور ولا لونغور؟ راه عندك بوطو كارية 0.25 0.25. البروفوندور شحال؟ واخا بلاتي ها هو غتهز هادو من هنا حتى لهنا باش نجيو نقلبو على البروفوندور. غتهز هادو نفسهم 8 البوطوات 0.25 0.25. غنجيو البروفوندور اللي غادي تنقص هو هذا. نبدا حسبتي ديال الشيناج غتنقص منو هاديك لا هوتور ديال الشيناج اللي هي 0.20 بروفوندور 0.20. علاش؟ حيت نتا هادي راه حسبتيها، هاد البوطو هادي راه حسبتيها في لا سومي، حسبتي في لي فويت بوطو. هذا راه خارج من الشيناج يعني غنقص هاديك بروفوندور 0.20 غنقص هاديك 0.20. فوالا ديال الشيناج ها هي عندك نفس البروفوندور غنقصو من هنا 0.20. فوالا شحال غادي يعطينا؟ هي 0.100 ولكن ما غنحطهاش هنا، غنحطها في السالب، غنحطوها في الموال. حنا هادي غادي نقصوها. فوالا شحال هي هادي؟ قلنا 0.100 0.100. فوالا هي 0.100. غنحطوها في البارسيال ديال الشيناج. فوق الشيناج ها هو غدير ايكال هذا ناقص 0.100 غتعطينا هي 252. غندوزو دابا فوق لي لونغري بيطون فوق بيطونامي ديال لي لونغري اللي هو هنايا ديال لي لونغري
البيطونارمي ديالهم كتحسبو من البوطو من هنا حتى لهنا، من البوطو حتى البوطو. غنبداو باللاكس جوج، هنا نشوفو اللاكس بي، غنبداو باللاكس جوج. عندك الاكس جوج، اكس جوج كتحسب من البوطو حتى البوطو. عندنا حنايا هاد الطول هذا كامل شحال فيه؟ فوالا عندك 92 زيد 10 هي 3 متر، عندك 3 متر و 90 زيد 10 هي 4 متر، 4 متر على 3 هي 7 متر. غتنقص منه شحال؟ بوطو من هنا حتى لهنا، حنا حسبتي 7 متر من الطرف حتى للطرف. غتنقص 0.25 من هنا، 0.25 من هنا، وغتنقص هاد البوطو هذا، وغتنقص هاد البوطو هذا هي شحال؟ 0.25 على 0.25 هي 50، وزيد 0.25 هي 0.75 ناقص 0.75 يساوي لنا هي 6 متر و 25. عكس جوج عندك واحد، عندك هي 6 متر قلنا و 25. عندك لي دومونسيون ديال لي لونغري، عندك هي 20 30 20 في 30 بروفوندور، عندك هو 30 وعندك هذيك هو 20. ها هو هنا عندك من هنا حتى لهنا 20، من هنايا لهنا 20. وعندك البروفوندور هو 30، بروفوندور هو 30. دونك 0.20 0.30 دونك إيكال هنا ربع 0.20 ضرب 6.25 مضروبة في هاد الواحد كتعطي لنا 0.375. غندوزو دابا الأكس بي، غنمشيو دابا الأكس بي، الأكس بي ها هو الأكس بي نفس الشكل. عندك هنا حتى لهنا عندك 3 متر و 50 وزيد 10، 3 متر و 50 هي 3 متر فاصلة 60 زائد عندك 4 متر و 80 وزيد 10 هي 4 متر و 90 4.90 غتعطينا 58. كذلك 58 غنقص منها بوطو، بوطو هي شحال؟ هي 8.50 غتنقص منها 0.75 ثلاثة خطوات غتعطينا 7 متر و 75. نفس الشكل في لارجور 0.20 في لا هوتور هي 0.30. فوالا لاكس بي كذلك واحد، هنا قلنا 7 متر و 75 7.75. هنا نفس الشكل 0.20 0.30. هنا كذلك غنجلسي فوالا عطاتنا 0.465. اش غنديرو من بعد؟ غناديدوير لانترسيكسيون. اشمعنى لانترسيكسيون؟ هنا بين الشيناج و لي لونغرين فين هما هاد شويه هذا حنا حسبناه في لي شيناج، هاد شويه هذا وهاد شويه هذا وهذا كذلك وهذا كذلك، حنا حسبناه في لي شيناج. ملي درنا على لي شيناج كامل راه حسبنا هاد شويه، يعني غادي نحيدوه. شحال فيه؟ من هنا حتى لهنا الديمونسيون ديال لي لونغرين هي 0.20 ومن هنا حتى لهنا كي غدير حتى تجبدو. عندك نتا الشيناج فيه 0.40 هو من هنا حتى لهنا 0.40 غتحيد منها 25 ديال هاد البوطو غيبقى لك من هنا حتى لهنا هو شحال؟ 0.15. فاهمين؟ نعاود عندك من هنا حتى لهنا 0.40 غتحيد منا هاد البوطو من هنا حتى لهنا 0.25 غيبقى لك من هنا حتى لهنا هاد شويه من هنا حتى لهنا 0.15 ومن هنا حتى لهنا 0.20 ديمونسيون ديال لي لونغرين من هنا حتى لهنا. نمشيو لإكسي شحال كاين من واحد هنا؟ كاين واحد جوج ثلاثة 4
فوالا انترسيكسيون كاينين 4. قلنا شحال فيه هكا ديمونسيون ديال لي لونغرين 0.20 ها هو شكون ميبانش ليكم هو هذا من هنا حتى لهنا، يعني من هنا حتى لهنا 0.15. هانتايا 40 حيد لنا 25 غتبقى ليك هاد شويه هذا فوالا 0.15. البروفوندور كي غندير غنجبدو بروفوندور كدير البروفوندور ديال الشيناج، حيت نتا ملي حسبتي غنمشيو لهاي هو هذا نتا ملي حسبتي ديال الشيناج ها هو ديال الشيناج بروفوندور ديال 20، اما هنا بروفوندور ديال 30، يعني اش غادي تنقص؟ غتنقص هاد 20 هذا هو اللي حسبناه هنايا، هو اللي طالع هذا طالع من الشيناج، يعني غنحيدو هاد شويه هذا اللي طالع في الشيناج حيت حنا حسبناه في الاول غادي نحيدوها، هي ديمونسيون ديال لي شيناج حيت حنا حسبناه في الشيناج ها هي 0.20 هي اللي غادي نحيدو 0.20 دونك إيكال ندير هنا هي 0.024 غير هو غادي نحطها هنا ماشي غنحطها هنا، غنحطها في الموال حيت راه هادي دويه 0.024 0.024 ولا نشوف هادي المواش فوالا نسميها هنا 0.024. صافي دابا غادي نجمعو نحطو ديال لي لونغرين نحطهم هنا عندك إيكال هادي زائد هادي ناقص هادي الأخرى اللي هي كاينة هنايا هي 0.0 هي هادي اللي كاينة 34. فوالا احنا حسبنا لقينا 0.816 ديال نتاع لي لونغرين، من بعد غنجيو ديفينيتيف غنجمعو هادو كاملين بيطون فوق بيطون اللي حسبنا ديال لي سومي ها هو، ديال الفويت بوطو ها هو، وديال لي شيناج ها هو، وديال لي لونغرين ها هو. دونك إيكال هذا زائد جوج زائد هذا زائد هذا إيكال هي 4 نمشي نشوف ليك 3 ولا الفاصلة اللي هو بالمتر كيوب هي 4 متر و 888 متر و 888. غنحبس الفيديو هنايا نضرب مبغيتش نرد هاد الفيديو فيلم، بقى الماسون ندير مويلو